قول لك. الجفاف. ولا يجي يرضيك يا سيدي، علاش يهضر معك؟ والله يا سيدي. حنا وصيتنا بكري طاعة الوالدين، طاعة الوالدين، و surtout نرضيوه، كي نحبوا نرضيوه يا خويا نديروها. لا voilà. واش لاباس؟ الله غير بخير، الله الحمد لله. سوال عليك بابا. كنت حاب نهضر معاك باك شوية هكذا، قلت لقيتك مغشش. مانيش مغشش، نهضر على روحك. انا حبيتك برك ترضى عليا على حاجة برك. واش؟ كنت دائما كي ترضى عليا انا بابا نكون مهني. غير الخير. voilà، انا قررت ماشي، قررت نضرب ضربه كبيرة هذه المرة. واش هي هذه الضربة؟ نضرب كيما ما يديروا كامل الناس. حبيت نخرج من الغرقه، انا قلت الشيخ راني نسرق الدولة، voilà. ها؟ نسرق الدولة. كيف تسرق الدولة؟ ما فهمتش. نسرق الدولة كيما ما يسرقوا. انت واش داك للدولة؟ انت تخدم في الدولة باه تسرقها ولا؟ ماشي غير نقرا في الجريدة كل يوم انا. واش؟ السوناطراك نهبوها، هذه 3000 مليار، الشركة الاخرى ب 7000 ولا 8000 مليار، كيف كامل يخرجوا من الغرقه انا ما نخرجش. شما انت مادام هما سرقوا كل الدولة ونهبوها، راهي الدولة يسمى دوك مسكينه، راهي شغل خلاص راهي تجيفه، بقيت انت تضربها ضربه واحدة تسرحها، يعني باه تقول لي عيب الناس تدير هذا الشيء موش مليح، زي التبرك تاع الدولة تسرقها ما خليتو فيها والو تكمل عليها انت. ندي حقي ومن بعد نقول لك عيب لا حبيت شيخ، انا ما ندي حقي. وانت كيفاه تقدر تسرق نقدر الدولة؟ شيخ، عندي واحد صاحبي الفوق bien placé، les affaires في السماء، اقسم بالله العظيم les affaires fort fort fort. تعرف les affaires في السماء، ما شفتش روحك كيفاش تطير في السماء؟ مانيش حاب انا نقول لك شوف يا وليدي، انا حاب كلش، مانيش حاب نوقف قدام الحبس وجايب لك طلاعه فيها البيض وفيها الدجاج وجايب لك المسمن وجايب لك المطلوع. مساء الخير بابا.